السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم هذه الخدمة هذه ديال الكوزه بالعقيق. كتجي زوينة بزاف، سواء نديروها في القميص اولا في الجلابه، كتجي زوينة وسهلة حتى في الخدمة. ها نتوما راني بديت هنايا بالنسبة للجلابه راني بديت. الا بغيتوني نشارك معكم حتى البديه كيفاش. المهم دابا كنحتاجو هنايا الحرير اللي يكون مبروم مع ثلاثة ديال الشعرات والعقيق النمرة 3. هانتوما شوفوا، كتاخذوا العقيق النمرة 3 وصافي كتبداو البديه ديالكم. ومن بعد بالنسبة لهاد الكوزه هادي درتها غير صغيرة كيف كتشوفوا، كيجي الشكل ديالها زوين وفي نفس الوقت دغيا كتساليو الخدمة ديالكم. المهم اخواتي، ها نتوما شوفوا معايا، غادي نبدا الخدمة وانا كنشرح في نفس الوقت. بالنسبة هنايا فاش كديروا داك البديه الاولى كتحسبوا. بالنسبة هنايا درت 7 ديال الضربات هكا باش كتجي الكوزه ديالكم كتجي في الوسط، ما كتجيش يعني درتو 6 ديال الدقات غادي يجيكم الكوزه كتجي في الجنب، ما كتجيش هكا في الوسط زوينة. المهم ها نتوما كتاخذوا الحرير بحال هكا وكتضربوا بهذا الشكل هذا ديال الرانده، كتضربوا الضربة الاولى، الضربة الثانية، هاد الضربة الثالثة غادي ندير عقيقة. وغتنقزوا هاد الضربة هادي فاش غادي نديروا العقيقة ونضربوا في هادي اللي في الراس ديال العقيق بهذا الشكل هذا. راه خدمة ساهله، راه المبتدئات راه دغيا غيخدموها، ما فيهاش شي صعوبة بحال هكا. وما تزيروش بزاف، خاصكم تخليو العقيقة شوية كتحرك هكا في الخيط. وغادي نديرو العقيقة الثانية. غادي نخليو هاد الضربة هادي ونضربو في هادي اللي حداها. غادي ناخدو هاد الضربة هادي صافي ونضربو في الثوب. بالنسبة اللي كيجيو هما اللي كيجي هكا الثوب من عواج ولا، حاولوا غير تقادوا الدقات ديالكم اللي كيكونوا في الثوب هكا باش ما تكملش لكم الرانده. صافي وغادي دابا نرجعوا عادي لهاد الدقات هادو. هانتوما هي الاولى. بالنسبة لهذه اللي فيها العقيقة كنضربوا الضربة من هنا والضربه من هنا في نفس، يعني كنعمروا داك الدقات اللي درنا فيهم العقيقة كنعمروهم. هانتوما ها 1 ها 2 ها 3 4 5 6 وهي 7، الدقة 7 هي صافي. ونضربو في الثوب. صافي هنا من بعد ما ضربنا في الثوب كناخدو هاد الضربة هادي الاولى بحال هكا. دائما كندخلوا الابره في وسط ديال الدائرة بحال هكا. وغادي ندير عقيقة. دابا هنايا راه مازال كنحل الكوزه ديالي عاد نعاود نسدها. دابا غادي ندير العقيق. بالنسبة للعقيق النمرة 3 كما قلت لكم، وغادي نخلي هاد الضربة الثانية وناخذ هاد الضربة هذه عند الراس. بهذا الشكل هذا غادي ناخذ هاد الضربة هذه اللي في الوسط. وبالنسبة الا بغيتو يعني تدخلوا عندي للتيك توك، راه كندير live وكنخدم هاد الخدمة. البارح راه خدمت هذه غير في التيك توك، راه البنات بزاف كيدخلوا كيتبعوني تما، مرحبا بكم. غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف اللي بغى يدخل. صافي ودابا غادي ندير العقيقة الاخرى. وديما فاش كديروا العقيق كتخليو ديك الضربة، ما كتهزوهاش وكتهزوها ديال اللي حداها. الطريقة هذه عاوتاني دابا غادي نضربو في الثوب. دابا من بعد ما ضربت في الثوب غادي نرجع نعمر هاد الطرات هادو. ها نتوما بالنسبة للعقيقه كنضربوهم من جوج جهات هاد الشكل هذا. ها نتوما ضربنا الجهة الاولى وغادي نضربوا الجهة الثانية. نفس الحاجة غادي ندير العقيقة الاخرى، كنعمر جوج جهات. اما الضربات الاخرين كنضربوهم عادي، كتهزوهم عادي. نتوما 1 2 3 4 5 6 و7 هي صافي. وغادي نضرب في الثوب عاوتاني. دابا هنايا حلينا الكوزه، ها نتوما حلينا هنا الكوزه. دابا غادي نسدوها. غناخدو الضربة الاولى والضربه الثانية وغادي ندير العقيقة. نخلي هاد الضربة هادي، نخلي هاد الضربة هادي ونهز هادي. وغادي ندير عاوتاني عقيقة دابا. ونخلي هاد الضربة هادي ونهز هادي عند الراس. ها واحد، ها جوج، ها 3، 4، 5، ها 6، وهي الدقة 7. صافي هنايا غادي نرجعو في، غادي نسدو الكوزه ديالنا. خدينا الدقة الاولى وغادي ناخذ الدقة الثانية وناخذ الدقة الثالثة عاد، وغادي ندير دابا عقيقة باش نسد الكوزه ديالي. غادي نخلي هاد الضربة هادي الوسط وغادي نهز هادي اللي عند الراس بهذا الشكل هذا. صافي غادي نكمل الدقات ديالي عادي. دائما كتحسبوا 1 2 3، مازال. وغادي نضرب في الثوب. صافي هذه هي الخدمة ديال اليوم. كما قلت لكم راه الخدمة راه ساهله ودغيا كتساليوها. ها نتوما راه كتجي متقونه بالنسبة للمبتدئات ولا راه دغيا غتصاوبوها وكتجي زوينة بزاف في الجلابه. ان شاء الله غادي نساليها وغادي نشاركها معكم. وان شاء الله مازال غنشارك معكم حتى التدريس، غادي نصاوب واحد التدريس زوين. ولا بغيتوني نشارك معكم اي حاجة متعلقه بالرنده، ما عليكم غير تكتبوا لي commentaire وتشتركوا عندي في القناة.